بكم، تنتلاقاو من جديد في حلقة جديدة ولفتة جديدة. نبداو الحلقة ديالنا. واحد النهار واحد الراجل اصبح ميت ومرمي في واحد جنب واحد الطريق جات تحت النفوذ ديال الدرك الملكي في الخلا، مرمي في الخلا. شافوا شي ناس صبح مرمي تما بحويجاتو بكل شيء ليه، ولكن ما عنده لا بطاقة وطنية لا والو، مهز معاه لا فلوس لا والو. جاو رجال الدرك الملكي لانهم مرمي على جنب الطريق. اولا قالوا هذه شي حادثه تسير، هذا شي راجل كان ديز من هنا وضربته شي سيارة وهربات، لان كاين واحد la trace ديال السيارة تما وهربات. ولكن هذاك الرويد ديال الطوموبيل خارجين بزاف من الطريق، اذا ما يمكنش هاد الطوموبيل مشات عند السيد ضرباتو ودخلات، كاين واحد الحافة تما فين هو مرمي. لا، هذا باين بانها وقفات حسب الاثار ديال العجلات، وقفات السيارة ورماو السيد ماشي مضروب. المعاينة داروا الدرك الملكي وتاكدوا بان هذا السيد هذا مرمي، لانه عندي اثار ديال الضرب في عينيه، في وجهه، في نيفو، في راسو، في اللحم ديالو مضروب، ماشي ضربه ديال السيارة ولكن ضرب ديال شي عنف تلقى هذا الراجل هذا. راجل كبير في العمر، عنده تقريبا واحد 75 عام، واكل ديك القتلة. شي بصمات باينين عليه، ما كاين شي، ما عندك كيفاش تاخذهم. البصمة صعيبة باش تاخذها من الجسم ديال الانسان، خصك تاخذها من شي حيط، شي جاج، شي حجره، شي كذا. المهم ما استطاعوش، ما وصلوش لشي بصمة كاينه من غير بصمات اللي في يديه وصافي. هزوا الرجل مستودع الاموات، قاموا بالاجراءات اللازمة اللي فيها اخبار السيد وكيل الملك، التعليمات ديال السيد وكيل الملك، بحثوا يتبع. تبعوا السيد، داو la morgue مستودع الاموات، الفوريان كما تنقولوا بالدارجة، مستودع الاموات. قال الطبيب، قال السيد واكل قتله ديال العصا، عراوه، شوفوا اللحم ديالو كيدير. اللي كانوا شادينه كانوا تيضربوه لظهره راسو بشي اداه راده. كاين الاداة الحادة كما تنقولوا حنا، الاداة الحادة هي مثلا حادة ماضيه، حادة ماضيه كاين موس جنويه، واداه راده بحال حديده، زرواطه، مطرقه، تتسمى اداه راده. الاخرى حادة لان ماضيه. سلخوه هذا الراجل بشي اداه راده، اي شي زرواطه كانوا تيضربوه، راجل مقتول، مقتول ومرمي تما. بدات الخلاصة ديال مقدمه الجريمة: جثة رجل ملقى به في مكان خليل من المرة، في بلاصة ما فيهاش عباد الله، ملقى به تما. وتبين من خلال التشريح الطبي انه تعرض للعنف والقتل. العنف تسبب في قتله، ماشي مقتول مذبوح او مخنوق، ولكن العصا اللي خدا سبت ليه في الموت. ضاربينه بزاف، كنضربو بصدرو، ضربو هذا راسو مقتول. الدرك الملكي خداو البصمات ديال السيد، بحثوا وعرفوا بان ذاك السيد، عرفوه بان تعرفوا على الهوية ديالو، ها سميتو فلان بن فلان، ها فين ساكن، ها فين ساكن، ها فين ساكن. ما بين البلاصة اللي هو مرمي فيها والبلاصه اللي ساكن فيها، المدينة اللي ساكن فيها، بعد كبير تقريبا واحد 200 كيلومتر. اش جاب هذا الراجل حتى لهنا؟ هو ساكن بديك الجهة. تحركوا الناس ديال الدرك ومشاو للسكنه ديالو. السكنة ديالو خرجت مراته، خرجوا ولادو، هو عنده جوج ولاد، خرجوا، خرجت مراته وجاو الدرك الملكي، دخلوا عندهم، السلام عليكم، السلام، اش تيجيكم فلان؟ جاوبتهم مراته قالت لها راجل يا سيدي، فين هو؟ قالت لها سيدي الله اعلم، هذه 4 ايام ما جاش، 4 ايام ما جاش. وسولتو عليه؟ قالت ليه لا. سولوا عليه ولادك؟ قال لهم لا. ورباكم 4 ايام ما جاش. واحد ولده قال لهم سيدي راه با مجوج مرة اخرى، راه مرة اخرى مجوجه، وراه تيمشي عندها، تجلس عندها، وبا راه ما تنقدوش نبقاو نسولوه فينك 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 فينك، من تيكون عندها بيومين 3 ايام، بعد من 4 ايام ما تنبقاوش نسولوه. والصراحة راه با تيغضب، الا سولوه با فينك تيطلع ليه الدم، تيغضب، اش بغيتوني، راه كلشي عندكم، كلشي هذه، كلشي عندكم. وديك المراة اللي مجوج بها تنعرفوها، المراة الثانية اللي هي من بعد الوالدة ديالنا اللي هي قدامكم، وديك المراة سيدي يمكن لكم تسولوها، حنا عارفين انه عندها. يلا وريونا المراة. المراة ساكنة بعيدة عليهم، ساكنة شداهم. مشاو عند ديك السيدة، استقبلتهم، السلام عليكم، السلام، اش تيجيك فلان؟ قالت لهم راجل يا سيدي، عندك شي عقد؟ عندي يا سيدي. انا العقد، شافوا العقد الزواج كما شافوا العقد ديال المراة الاولى، شافوها، شنو عندك معاه؟ قالت لهم سيدي والده معاه بنيه. شحال هو مجوج بك؟ سيدي شي مده، شي 6 سنين دابا. فين مشى؟ قالت لهم سيدي انا اخر ما جا عندي نهار السوق، نهار السوق جا عندي، قال لي اشنو خصك، شنو محتاجه؟ قالت لي بغيت هادي وبغيت هادي وبغيت هادي، داكشي كتبوا لي فرقه كاع داكشي تنبغي انا تيجيبوا لي من السوق. المراة الاولى ما عرفاش بانه مشى لعند السوق ولا كذا، وعرفها مشى عند المراة الثانية. المراة الثانية تقول بات عندي ومشى للسوق، ومن السوق ما رجعش، ما جاب لي تقضيه، ما رجع عندي، ظنيت انا مشى عند المراة الاخرى وتنخليه على خاطرو. تعرفوا صعيب وما تيبغيش اللي يسول فيه واللي يتبعوا التحركات ديالو. هذا الراجل هذا حسب البحث الاولي، تعميق البحث الاولي داروه الشرطة، هذا الراجل صعيب، هو صعيب، مجوج هذه المراة الاولى ومجوج المراة الثانية، هذه معها جوج ولاد واخرى معها بنت، وهو تيتخذ الحذر وما تيبغيش اللي بقى يتبعو، فين كنتي فين جيتي، لا هذه المراة لا هذه المراة لا ولادو، من تيغبر تيغبر صافي، ماشي شغلكم فيا، انا بياع شراي بعدو مني. ولكن هاد السيد شنو تيبيع ويشري؟ هاد السيد تيتعاطى التهريب. انا ما غنقولش دابا النوع ديال السلعة اللي تيهرب، ولكن يتعاطى التهريب. العفو. نصحتكم اتاي كنتو تشربوا انتم اتاي، مرة تنحطوا بجنبي، راكم عارفين العادة. تيتعاطى التهريب. بوينتوه الجدرميه يجبدوا السوابق ديالو، وهذا لقاو بانه فايت شد ومشى للحبس من اجل التهريب، وانه رجل مهرب. داروا واحد البحث ميداني على الجوار ديال السكن ديالو، وبحث ميداني على الجوار ديال المراة الثانية الاولى والثانية، تاكدوا لهم بان هذا الرجل يتعاطى التهريب. ولا يستبعد حسب معطيات الاولى ربما مع هو تيتعاطى التهريب، يمكن وقع في شي مهربين، شي مشكل وقع ما بين المهربين وقتلوه ورماوه تما. اللي عند المراة، هاد المراة هادي ولادو مشى للسوق، مشى لعند المراة الثانية، ولا عند المراة الثانية راه مشى للسوق في ذاك النهار ديال السوق ما بان شيء. واستطاعوا هاد العائلات بجوج يقنعوا الدرك الملكي بانهم ما تيقدروش يتصلوا به، هو ملي تيكون تيمشي ما تيتصلوش به، ما تقدروش تتصلوا به. عند ولادو بجوج، هذوك الولاد اللي مع المراة الاولى تيخدموا معاه التهريب، تيخدموا معاه التهريب، ولكن هو ما تيدخلهمش شي في مشاكله تماما. هزاد يديها جيب هذيك حطها، وما تيدخلهمش شي في فلوسه، ما تيعرفوش على فلوسه، عايشين بالصلاة على النبي. كان رجل سلطوي، سي سيد كما تيسميوه، كان رجل سلطوي في الدار، سلطوي واخا ولادو كبروا ولاو رجال باقي حاسبهم دراري. كاين بزاف رجال بحال هكا، لا تيبغي يدخل لا ولادو لا مراتو لا هادي حتى شي واحد ما يدخلوا في السبوق ديالو، حتى حاجة، لا فلوس ولا فديال، خدم كل وشرب سكسينه، صلاة على النبي. هذوك الدراري ما لقاو ما يعطيو الدرك، وشكون هما صحابو؟ تيقولوا الله اعلم. رجعوا عنده واحد النهار جوج، دخل معاهم البيت، هضر معاهم، ماشي سلعه داوم هنايا فين تيديروا، تيمشيو بعض المرات لطنجه، عنده شي صحابو في طنجه، واحد جوج عنده صحابو كذا كذا كذا. شحال رقم التليفون عنده؟ وقدا رقم التليفون عنده، عطاهم رقم التليفون. ما عند الدرك ما يديروا الا دابا عندهم التليفون فين نديهم، التليفون بين يديهم، التليفون غيخدموا عليه. جو التليفون ديالو، شافوا الارقام اللي عنده، لقاو عنده فعلا جوج صحابو في مدينة طنجه. انتقلوا الدرك عندهم جوج الناس، تيسولوهم، تيقول لهم ودي حنا ما جاش عندنا، وتنهضروا بالتليفون بعضياتنا، ولا بغى شي حاجة ولا بغينا شي حاجة، وحنا بياع شرايه، ونكروا بانهم تيتعاملوا معاه في التهريب. تيقول حنا بياع وشري عاديين، تنبيعوا ونشريو، تيدي من عندنا شي سلعه مواد غذائية، تنجيبوا حنا من عنده شي حاجة من تما غادي، ولكن ما جاش عندنا. عطوا البرنامج ديالهم كاملا، البرنامج ديالهم فين كنتي، فوقاش جلستي، فين درتي، فين فعلتي، تبينوا بان الناس اللي عندهم في التليفون لا علاقة لهم بهذه القضية هذه، ما عندهم حتى شي علاقة. فين غتشد؟ ما عندك فين تشد والو، التليفون ما عطاه والو، ما عطى حتى شي حاجة ديالو، لانه ما كاينش التليفون ديالو، كاين بالرقم ديالو ما عطاش، ما جبدوش شي حاجة اللي مثلا شي واحد مشكوك فيه ولا هذه ولا هذه. اذا تعيط ليه شي طيارة ديال مراتو جديدة ولا شي طيارة ديال ولدو، ابا خصنا هذه ولا هذه. القضية هدات، الراجل عطاوه لعائلته، عائلته دفناتو، دار واحد التقرير للوكيل العام بان البحث الاولي ما عطى شيء والبحث المهدي ما عطى شيء. الوكيل العام جاوب بانه بحث يتبع تابعوا البحث وعمقوا البحث، شوفوا اي حاجة تبان لكم وكذا وكذا. هذه التعليمات هذه اختصاص ديال الضباط الشرطة القضائية. بقى البحث جارين. واحد من ولادو معقول وثابت وتيخدم مع باه مهبط راسو ومجوجو ومسكن مع امه، مراتو ساكنة معاه. واحد فيهم ما بغاش يتزوج من ولادو، ما بغاش يتزوج، ورجلي شوية خرج الشواري، مبلي شوية البلية اللي عطاه الله وهذا، وشريبه مع هذا كما تيقولوا، كمي مع هذا، يتحشش مع هذا، تيخسر شوية الفلوس، تيطلب فلوس بزاف، ما تيقدش يطلب فلوس بزاف، تيطلب مو. ديما مصدع مو، زيديني عطيني كذا ما كذا، بغيت هادي بغيت هادي، وحنا عندنا الفلوس وبا عنده الفلوس، لان الدراري عارفين باهم عنده الفلوس وعارفين باهم الخدمة ديالو، راه تيخدموا مع التهريب، وباهم ما تيبغيش يحط فلوس في البنك، عارف بان شي نهار توقع شي حاجة يمشيو ليه المخزن، يمشي ليه الفلوس ديال la banque، لانه ما عندوش شي عمل هو تيقوم به من غير التهريب. وبزاف المهربين ما تيعرفوش يبيضوا الفلوس ديالهم، ما تيقدروش يمشيو يبيضوهم في شي حاجة، داك تبييض الاموال ما تيعرفوش ليه، او تيخرجوا غير بشوية بشوية، تيخافوا. وباك عنده فلوس بزاف، وكانوا عارفين بانها دايرها في الدار، فلوس تحطها في الدار، راه في بيتو دار لها واحد المخزن خاص وتيخبيها تما وداك الشيء. والدراري عارفين بانه ربما باهم عنده حتى 500 مليون ولا 600 مليون في الدار، هادشي معروف بان باهم فلوسو في دارو، ولكن حتى شي واحد يقدر يقرب ديك الدار صافي. Bon، واحد النهار هادوك جوج خوت جالسين في الدار، واحد فيهم تيجيه التليفون كل ساعة، غير تيشوف ديك الرقم تيخرج تيبقى يهضر ليه برا، ما مولفاش ليه يهضر برا، مولف تيهضر قدام خوه قدام مو قدام باه. ولكن هذيك الايام فاش مات باه، فاش تقتل باه، شوية التعامل ديالو مع الهاتف تبدل، ماشي كعادته، ولا واخا في الليل تيخرج يهضر برا، واخا تيتعشى تيوقف يخرج يهضر برا، تيغوت هذا بحال هو مشاد مع شي واحد في شي خصام. هذاك خوه سولو قال لي انت اش واقع لك هاد الايام اصاحبي؟ انت غير قلنا اش واقع، انت مالك بديك التليفون تتغوت ليه، تمشي لهيه للجرده وتبقى تغوت، تمشي لهيه تخرج الطريق تهز يدك وتغوت. قال لي نقول لك واحد القضية، واحد خياتنا تيتصلوا بيا بالتليفون تيقول لي حنا قتلنا باك، غادي تجيب لنا فلوس ونقتلوك انت. قال لي شنو الفلوس هذا؟ تيقول لك ايه، قال لك حنا قتلنا باك ولا ما شيشنا الفلوس غنقتلوك ونقتلو خوك ونقتلو امك، قتلونا كاملين. تيطلبوا لي تيقول لك عطينا 50 مليون جيبها لينا، 60 مليون جيبها لينا. واش غندير دابا؟ واش نحلوا داك الخزنة ديال الوالد؟ انا خوتي ولا ما تحل الخزنة ديال الوالد، لا مولاي بويا، الخزنة خصها تبقى تما مسدوده، تا نفضيو هذا الموت ونفضيو كل شيء هذا، نعرفوا واش غنديروا، ما تجبدش الفلوس ديال الوالد. تيقولوا غيقتلوني هادو، راه غادي يقتلوني، راه غيجيو يقتلوك، راه ما بقاش قادر نخرج. تيتصل به شي واحد في التليفون تيهدوه، تيقول له قتلنا باك غنقتلوك. هذاك خو دخلوا شوية ديال الشك، هاد النهار الضربة بلا خبر لا خمس عند الدرك الملكي. قال ما ودي راه واحد الناس تيتصلوا بخويا بالتليفون وتيبغي تيقول خويا غنقتلوك، تيقول ليه ودي جيب لنا الفلوس، تيطلبوا فلوس كبيرة وهذا الشيء اللي كاين. وملي قال لهم غيجيبوا فلوس، قال لهم با عنده الفلوس، الصراحة عندنا فلوس في الدار ديال الوالد، حاطها الوالد، حنا بغينا نشوف واش غنديروا مع الورثة، مع هذه، مع المراة الاخرى، مع كذا، واش غنديروا. ولكن هادو دابا تيقول خويا، وخويا تيلح عليا تيقول لي عطيهم فلوس راه يقتلونا، راه قادين يقتلونا، تيلح عليا. مشاو جابوا خوه، قال هذاك التليفون هنا انت، هذاك التليفون، قال ما هو التليفون، ها هو سيدي. قول لنا شكون تيتصل بك؟ قال لهم واحد خياتنا تيتصلوا بيا، كل مرة تيتصل بيا واحد. شحال من واحد هما؟ وماشي اربعه. اش تيقولوا لك؟ تيقول لي حنا قتلنا باك ودابا راه لا ما جيتيش فلوس غنقتلوك انت، ونوريك فين غتحط لينا الفلوس، ونوريك اش غدير لينا واش غدير لنا وهادي وهادي. انا نشوف هاد الارقام، جبدوا الارقام من التليفون، شوف هاد العصابة شحال ظريفه، جبدوا الارقام من التليفون. هذا هو الرقم تاعيط لك، اي هذا هو الرقم تاعيط لك، هذا هضر معاه قول له تنوجد لكم فلوسكم، هضر معاه. خداو الدرك الملكي احتياطات اللازمة باش يعرفوا معاهم تيهضر شنو غيهضروا بعضياتهم، وجلسوا في المكتب، بقى تيهضر: الو لاباس بخير، اشوف بلا ما تنوض شي صداع ولا شي حاجه، صافي هضرت مع خويا غنجيب لكم فلوس، راه نجيب لكم واحد 40 مليون بعدوا منا. لا لا، انا ما درتيش معنا 40 مليون النهار الاول. تيقول لي كيفاش ما درتش معاكم؟ كذا درتي معاهم، تقول اش درتي معاهم؟ تقول ما درتيش معنا كان النهار الاول. انت اش الهضرة هذه؟ انت دخلك في هذا الشيء هذا؟ نقول عيط للثاني، تيقول الثاني لا ما فلوس كذا، وانت قلت لنا تعطينا 100 مليون، انت اش تقول؟ الاخر هو يتلف التليفون اللي في يدو وحل، بقى تيهضر مع الاخرين. الدرك تيتصنتوا المكالمة ديالهم بجوج، قول لي ما نقول لقى الدري هو داخل مع العصابة ومرط. شنو وقع؟ شنو وقع في هذه القضية هذه؟ بلا ما نقولوا اعترف، قبل ما نقول لكم اعترف، شنو وقع؟ هذاك الاب كما قلت لكم مهرب، ودوك ولادو خدام معاه في التهريب، وداك الاب سلطوي في الدار، راجل ديكتاتور في الدار، كاينش اللي يتكلم، كاينش اللي يهضر، وعنده دار كبيره، وديك الدار شاد واحد القنت في واحد البيت ديالو مصوب خزنه، وبلا تيشوف الفلوس تيجي تيحسبها تيدخلها تما، وتيخربق هو في الشمال هنا وهنا وهنا وهنا، عارفينه business معروف ومهرب معروف. ولكن دوك ولادو ما كاينش ديك با شري طوموبيل، شري كذا، اعطيني موطور، اعطيني هادي، اعطيني كذا، ما كاينش هذا الشيء هذا، ما كاينش هاد الصاره هادي، كايناش. كول شرب خدم. هذاك الدري اللي قلنا مجوجو. مسكين داخل سوق راسو، هذاك مخبي، هذاك الشلاهبي اللي باغي فلوس وباغي كذا، يا ما يتسنى اليوم غدا، اليوم غدا، دابا يعطيني، دابا يشري ليا، دابا يشري، ويطيح لي واحد الفكرة. طاحت عليه واحد الفكرة، اشنا هي؟ مشى عند واحد خياتنا كان دوز معاهم الحبس في طنجه، هو فين مشدود ومشدود على التهريب. مشى واحد خياتنا حباسه معروفين، تلاقى بهم ودار معاهم ميعاد بربعه، وجلس معاهم قال لهم شوفوا غتخدموا معايا واحد الخدمة. الوالد عنده الفلوس، الوالد ما بغاش يطلق الفلوس، الوالد تزوج ديك خيتي خدامه تتعري فيه، ولد معاها بنت، الوالدة مخليها في الدار تما مسكينه ما تبقاش تهضر، وحنا راك شي ضربنا تماره، يعطينا غير المهام ديال الحبس، وعلى ودو شحال من مرة دوزنا الحبس انا ولا خويا على ود التهريب. قال لهم بغيت نطلب لكم واحد الطلب، نخدموا عليه كلكم، ناكلوا حنا، ناخذوا حنا فليسات وتاخذوا انتم فليسات. قال اش غديروا؟ دا خطه هو داها. قال لهم غتسرقوا الوالد، خطفوه خطفوه، ديروا بحال بغيتوا السلعة وكذا وكذا وخطفوه، وغتقولوا ليه يتصل بولادو وقولوا ليه يعطيكم 100 مليون ولا 200 مليون راه عنده. غادي تسرقوه kidnapping، غتسرقوه وديوه وتسدوا عليه وزيروه وقول ليه شوف، قول لولادك يعطونا الفلوس ولا غنقتلوك، وطلبوا 100 مليون ولا اللي طلبتوا. المهم حتى حنا ناكلوا معكم الخبز، لا طلبتوا 200 انتم 100 وحنا 100 انا وخويا، لا طلبتوا 300 انتم 150 وحنا 150، كاع الحاجة اللي طلبتوها في النص نجيبها لكم انا بيدي. اش قلتوا؟ فلوس كاينه موجودة، خصو غير هو يهضر معنا في التليفون يقول لي اعطيهم، حنا نعطيكم، انا نجبدوا فلوس ونجمع انا وخويا ونجبدوها. صلاة النبي. هادوك داو الراجل خطفوه فعلا، غفلوه مسكين واحد الغفلة، بقاو تابعينهم مرة تثبتوه واحد المرة، شدوه هما يهزوه داوه في الطوموبيل، داو واحد الدار في النواحي ديال طنجه في العروبية، دخلوه وسدوا عليه تما. قال لي شوف ما تقول لنا لا هذه لا هذيك، انت عندك الفلوس وفلوس راه في دارك، راه في الخزنة مجموعة فلوسك، اما تعيط لولادك وتقول لهم يعطونا قدا وقدا 100 مليون او غنقتلوك، وحده في جوج. قال لي انا ما عنديش، انا قال لكم عندي شي فلوس وعندي شي خزنه غير كذوب، ما عنديش انا. قالوا لي عندك، وحنا عارفين انك business وعارفين انك تدير وعارفين انك مهرب وعارفين كذا، غتحط الفلوس. قال لي ما نحطوش ما عنديش. وهما بداو يصلخوه باش يهز التليفون ويعيط لولادو ويقول لهم عطيهم الفلوس. هو تيقول ما عنديش، وبقى شاد في ديك ما عنديش ما عنديش، تا قتلوه ها بالعصا. ينوضوا الصباح يعطيوه 4 ايام وعندهم، النهار ينوضوا في الليل هو مكتفينو يعاودوه يتفوا فيه البندقارو يسلخوه يقطعوا ليه النفس يديروه غير باش يهضر. هو تيقول ما عنديش ما عنديش ما عندي تاري، انا راه قال لكم انا عندي فلوس تكذب عليكم، انا ما عنديش، ما عندي ما نعيط لولادي، انا اللي جمعتها مشات لي كريدي وتزوجت وقع لي كذا وكذا، ما عنديش، شريت الاراضي وشريت كذا ما عنديش. قتلوه وهزوه وديماراو الطوموبيل وركبوه وجابوه داك الخلال اللي قلت لكم وما يرميوه شي 200 كيلومتر ما وخلاوه تما مرمي. هادشي بان من خلال الاعترافات ديال الدري لما طاح بالتليفون. وباش كملت عليه واخا هو بقى شاد في الانكار، لا انا غتهضروا معايا عاد تيهدوني كذا كذا، الدرك الملكي تحركوا وباستعانه بالتليفون والمكالمات ديال التليفون عرفوا دوك الربعه ولقاو عليهم القبض وجابوهم بربعه. وواجهوا هذاك ولدو قال له انت سببنا في هذا الروينه، انت اللي جيتي عندنا وها فين جلسنا وها فين تعشينا وفين شربنا، وقلت لنا بار عنده فلوس عنده شي 500 ولا 600 مليون، وقلت لنا شوفوا ديو با طلبوا لي فلوس ونجي وانا غنعطيكم. خصنا دابا غير باش انا ما نبقاش نسرق لبا الفلوس، ما نبقاش نديها ليه، ولكن انتم اللي غديو فلوس، الا طلبتوا 100 غنعطيكم انتم 50 ولا 50، طلبتوا 150 نقسموها بجوج، اللي طلبتوه غنقسموه، طلبوا اللي بغيتوا. الاخرين قالوا الراجل جبد الفلوس بس زعما عيط لولادك، عيط لولادك قول لهم يعطوك 100، يعطونا 100 مليون، عيط لولدك تقول لهم ما عنديش وما نعيطش. عرفت هو كني ما بقى ما بغاش زعما والو، وقد قتلوني وقتلوني فعلا، هما قتلوه. خلوا واجهوا هذاك لما جابوهم واجهوهم مكالمات الهاتفية اللي كانوا، وواحد جبد الاخر جبد الاخر، حصلوا بربعه. هادشي طلب الوقت في البحث القاء القبض بقات في واحد اسبوع تقريبا، والدار بالك خدامين على دوك الربعه، تشدوهم بربعه وجابوهم واجهوه. قال لهم كيفاش قتلتوه؟ قال له حنا كنا تنخلعوه تنضربوه ضربوه غنبغيو نقجوه ولا غنديرو كذا باش يطلع الساعة الراجل العيان مات. ولانه فاتني ما قلت لكمش بانه فاتني، وسمحوا لي فاتني بانهم راه فعلا بقاو تعيطوا عليه واخا باه مات، وتيقول ربك مات راه ما لقينا كي نديرو، ربك مريض اصاحبي وغير خلعناه درنا هكا باك مات، ودابا عطينا فلوسنا، عطينا راه الخزنة عندك عطينا فلوسنا، واخا باه مات، وتيقول شوف راه غنجرك معنا غادبر راسك ولا تنجرك تمشي للحبس ويعطينا فلوسنا، وبداو تيطالبوه واخا باه مات بقاو تيطلبوا من الفلوس، حنا خطفناه ودرناه وفعلناه ودابا ما تعطينا الفلوس. جيب لنا فلوس، راه قلت عندكم فلوس في الدار، جيب لنا فلوس. وهو تما فين بقى يتغاوت معاهم بالتليفون، كل نهار تيغوتوا معاه، تيتغاوت معاهم، كل نهار تيغوتوا معاه، تغوت معاه صباح عشيه. خو تما لاحظ هذيك الساعة فاش كان تيمشي يهضر لهي وتيغوت بعدوا مني ولا كذا وكذا. خو هنا فين شك قال ليه ما كنت وليتي غير تغوت في التليفون، مع تدابز انت، شكون اللي معاك اصاحبي تتغوت انت؟ بعدوا مني، ديروا فين، اش عندكم ما ديروا؟ قال له واحد تيقول لي راه قتلنا با غنقتلوك انت واخوك، جيب لنا الفلوس. انهم حتى هما دوك المجرمين ماشي قتلوا سكتوا، قتلوهم وبغاو الفلوس، قتلوهم مازال تعيطوا للاخر واعطينا فلوس، حنا قمنا بالمهمه ولكن باك ما عندنا ما نديروا ليه، ودابا باك ما غيحاسبك غير جبد الفلوس وراه علينا. هو ما بقاش تيقول بلاتي طفى العافية، بلاتي تهنا الدنيا، عاد يجبدوك الفلوس هو وخوه ومو، واش غيديروا بدوك الفلوس؟ هما لا خصهم فلوسهم، زعما راه كملوا المهمة، هما راه كحلوا المهمة ماشي كملوها. شوف طمع فين يوصل الانسان، شوف طمع، شوف طمع، وشحال من قضية درتها انا ديال الطمع، شحال من قضية، شحال من جريمة هنايا حكيتها لكم فيها الطمع. داك اللي قتل الراجل اللي متبنيه ودار فيه خير ودو راجل على الطمع، هذا اللي بواه على الطمع. وقصص اخرى وجرائم اخرى اللي فيها الطمع، المراة قتلت بنتها، البنت قتلت امها، طمع. وباقين غيكونوا جرائم على الطمع، باقين، باش باقي ما كاينش دابا، ولكن هكا الدنيا وهكا الانسان، نقطة الضعف ديالنا. باقي ناس اخرين غنسمعوهم على الطمع، داروا وفعلت وترك وفعل وهذا وقتل وقطع ودار ودار، مازال تسمع، مازال تسمعوا هادشي. ماشي نقولوا حنا كنا طماعين، كاين فينا واحد الفئة كبيرة اللي على الطمع يدير كل شيء، من اجل الطمع يدير كل شيء. نقول لك مثلا هادو اللي تيهبطوا دابا لايطاليا وامريكا، شي واحد من البانيا، دوك اللي تيروا، دوك القتاله اللي تيهبطوا من الدول ديال اوروبا الشرقية وداك الشيء اللي هما تشهروا تيقتلوا على الطمع، على الطمع تيقتل من اجل الفلوس. داير سنة عنده تيجي يدير واحد الطرف، شحال تياخذ؟ تياخذ 20000 دولار ولا 40000 دولار، عاوتاني يبقى يقلب، عاوتاني بحال عنده الشركة، قال لك شكون اللي بغاة، كان يدير التليفونات ديالهم، ديال كيفاش اتصل بهم، يمشي يحيد لك واحد، يحيدو وقتلو على الطمع. الانسان ما الايمان ما عندهمش في القلب، الايمان بالله وملائكته واليوم الاخر وكذا والحساب والعقاب، ما عندهمش. يشوف فلوس ويقتل ويشد فلوس ويتبرع، يتبرع، يشتري، يدير طوموبيل، يدير فلوس، ما ايمان ما داخلش. واللي تيدير واحد يدير الثانية، ويدير الثانية، يدير الرابعه، لان اللي تيقتل على الطمع. نعطيك مثلا مجرم دخل واحد الفيلا ولا واحد الدار وقتل مواليها ودا الفلوس، من تيكمل دوك الفلوس؟ لان فلوس سهله، فلوس سهلة تمشي في ساعه، فلوس سهله، فلوس اللي ما تيضربش واحد العرق ديالو تيطلقهم في ساعه. من تشوف شي واحد غادي تيبدل غير التبدير، تبدير في البار ولا في قهوة ولا في كذا، غادي تيبدل تبدير ولا غادي ينقص، راه ماشي فلوس جابهم من العرق ديال كتافو، راه تيجيب الفلوس مع كتافو ما تيبدلش. ولكن تيسالوا ليه عاوتاني، تيفكر، تيخطط عاوتاني، تيخطط عاوتاني، بحال كنتي جلستي تدير ال portable، تسرق portable تدي يبيعو، تدي يبيعو، يمشي يشرب يقصر مع صحابو، سالا عاوتاني ذاك المويس، ها portable اخر ديه، عاوتاني ها portable اخر ديه. نتمنى من الله هذه الرسالة توصل وهذه الحلقة تعجبكم، والله يصبحكم على خير. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ولكن فاتني ما قلتش واحد القضية، غنقول لكم دابا، ما بغيتش نقول لكم في الاول، نقول لكم في الاخر. واحد البنية من العائلة ديالي سميتها فاتين، وباها صديقي وسميتو مولاي محمد، صديق ديالي كبير وهذا وهذا. واليوم وراتني واحد الوليد ديالها، جينا لواحد المناسبة الغدا، جبت واحد الوليد هزا صغير عاد زاد، قلت لها سميتك، سميتو هذا، قال لي سميتو ريان. واحد الدري غير تيضحك، يضحك لهاد الجي، يضحك لهاد الجي، وعجبني داك الشيء درتو بزاف. قالت لي راه من المتتبعين ديالك، هذا متتبعين، هو ما عرفت عنده 6 شهور. قالت لي المتتبعين، قالت لي تنجيبو تنقابلو مع التلفزيون، شوف عمي يبقى يدور في عينيه. قالت لي المتتبعين ديالك، قلت لها الله يخلي لك انا لا والله يخليك هذيك الوليدة مولاي محمد، وراه من المتتبعين ديالي السي ريان. واش غنقول ليه؟ الله عمرو استفدت هو من هذا الشيء ديالي، والجريمة لا تفيد. شكرا.